خلاص كلها ساعات والقوات الأمنية راح يفضون كل شيء. سلام طلع من القضية. تمام. احتاج تأمن لي مكان. طلبك موجود. هذا عنوان المستشفى اللي طلبته مني. باسم، الاستاذ انطى الاوامر. وصلنا ساعة 0. حضر لي روحك. تمام.